سعيد، سعيد، نوض نوض سعيد، هاي هيا راح الحال، تقعد نهار كامل وانت راقد. الو. الو. شكون؟ اوه سعيد، صباح الخير، enfin الخير. السلامة. او قريب يدن المغرب، نوض. انا بالك كنت ندير نرقد يجيني منام ملاوح، انا ديما يجيك هذاك يدخل بين العمى وعصاتو في المنام déranger واحد. كش ما درت لك كاميرا قد؟ ما درت لي والو عزيزي. وعلى تبلى. وشكون يروح يقضي في ال marché باش نطيب له الفطور؟ هذا اللي ما بغيتش نسمع الهضرة نتاعو. انا رقدت باه ما يقولني حتى واحد حاجة، انت تجي تنوضيني ديريني la violence تقولني روح قضي. وانا نروح نقضي. سعيد ترقد، فهمني صيامك كيفاش حبيتو يجوز نهار كامل وانت راقد، ملي تزوجت بيك وانت راقد. Eh ben انا la faute تاعي تاع العجوز تاع يما توحمت على اللوز. جابتني يرقدني 6 شهور. يرقدني، انت راك ترقد عام 12 شهر، ونهار تنوض مرة في العام تروح تالب الناس. عاطيك صحيتو، دوك ما بغيتش ديرني نرقد، ما خلينيش نوض ندير لك مشاكل، وكانك تقولني انت كي ترقدني نهارك ما يجوزش، انت تخدميني بوليس تاع حسنات. انا ما نخدملكش بوليس تاع حسنات، انا نخدم لك بوليس تاع الكوزينة برك، هذا ما كان، على خاطرش نتايا من بعد كي يدن المغرب تولي ماشي بوليس برك. اسمع، انا قادر ندير الصيام longue durée، دوك نقول لك كيفاه الصيام تاع longue durée. جيب لي برك انا كيما نقول شطح بومان اقعد السكر. نديرني حرك ديرني حرك، خليه هنا عند راسي، كي يقول لي الله اكبر نجغم ويتا على الامساك، نزيد زوج تاع جغمات نشد لك 3 jours. انا راني رايحة عند بابا نفطر عند بابا، وانت قعد 3 jours وانت تشرب في الماء، وروح للدولة تعطي لك la pension. أقول قولني خاني قال لك سعيد ما ديرليش قلق عليها و bien. او bien بالك يدي المغرب تعيط لي ولا طلع عند بابا، والله ما تطيح لك. ارقد سعيد، اشبع، ترقد ما تنوض يا سعيد. ديرني واحد الهضور يا الاخر ماشي تاع راجل كاع. والله غيجيب لي السميد اللي قتلو يا اخي، ولد يا اخي، البارح جاب الحليب زاد جاب لي اليوم، جاب لي موزايا هذا لا يجيب لي في الصغار، لا حول ولا قوة الا بالله. Bon، وهذه في رمضان يا سيد علي. اي حبس عليا، ما تروحش تدي تشابشاق تاعك هذا تروح تلعب بعيد. راك راقد بابا، ماشي ن déranger فيك. يا قلتها راني راقد وراك déranger فيا، روح. راني لاعب بابا. اخ على راينا بهاد جدولات، هات هات هنا، طفي طفي عليك. امك وراي؟ في كوزينه. Justement اسمع، روح قول لها بابا هو مريض ولا هو راسو مزيرو. مريض شوية. قول لها قالك ديري لي شوية عيش. عيشه؟ عيش، عيش عيش، وقول لها ديري لي شوية خليع حبيبات شحمه، روح. حبيبات شحمه. روح. عيش. امشي برك، عيش تاع وجهك. يما بابا قال لي روح قول لها ديري العيش. وشنو؟ قال لي روح قول لها ديري العيش. سيدي علي كي نكون في الكوزينة ما تجيش déranger ني، واش قال لك ندير له؟ قال لي روح قول لها ديري العيش، تشهاها كيف ما. بركوكس في رمضان. وانا واش قال لي؟ هو قال لي يما. نقول لك حاجة، كي انت كي بابا بعدني بعدني. علاش انا؟ أوه. واحد الفطور، شوف حليب البقرة يا حبيبي، شوف عشية بواحد البريوشة قدن هاك، 4 كيسان قدن هاك، أنا نقول لك أبا شنو؟ عشية يا حليب البقرة عشية، سبي معك عشية يا خو. بالك تشوف بالك. عمر. تحوس عليا؟ نوض. واش؟ نوض خليني ندير شغلي، نوض نوض. والله يسهل روحي ديري شغلك، انا لا راني حاكمكم. عمر قلت لك نوض نوض، تسوق نوض، خرج نوض، خليني ننفس ال chambre راهي تريح ريحه الرقاد، نوض. روحي تي خليني نتنفس parce que راكي غميتيني بالهضره تاعك هذه وما نوضش وما نروح لحتى بلاصة وما عنديش وين نروح، راني مع داري وولادي راني مليح هنا. شوف كنت لاباس عليا في كوزينتي طيب تبعت لي في هذاك الهم. خليني tranquille، نوض نوض برا. راكي في الكوزينة اليوم، انا عطا قلبي على شوية عيش مع حثربات تاع شحمه. عيشه؟ ها. انا ندير بركوكس في رمضان؟ راك بيا في راسك؟ انا ندير بركوكس في رمضان؟ وين صرات هذه؟ وين صرات؟ هيا نوض نوض نوض، بيت خلط. حوشي عليا، انا ناكل العيش ولا ناكل النجاره؟ سيدي انا مول الدار، واش خفت على عيش؟ ديري لي العيش. رمضان تخاف على العيش؟ لا تحوشي عليا. انا ندير بركوكس بالحليب، راك bien؟ انا وشي وانت. آه صح، واش انا نقول لك حاجه، انا راني طالعه البابا، وشوف مرة اخرى دير لك العيش، دير لك واش تحب. ايا ربي يسهل، انا في دارنا. يا ودي تجي معاهم وندير العيش انا، وكي جيت تلقاني صوبت لك كما la كوزينه، déclarer la guerre. باك نتفاهموا عليه. هاي عجبت روحك. ما كانش العيش، ما كانش العيش، ما كانش العيش، وهم ما يعيش. تحوشوا ما لعلهم. ما كانش العيش، ما كانش الفطور، ما كانش العيش. تطلعي لجدك، تطلعي لداركم، نطلع لدارنا. ما كانش، ما كاين والو وما يكون والو. ما كانش الفطور، ما كانش. اقعد هكذا، اقعدوا. والله ما فطرها واحد. نقول لهم ما تخلطوش فيا، راني مريض ومهبول. حاول عيش، ها الطماطم، ها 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 هو، ها الفطور، ها الماكلة، ها. ما كانش العيش، ما تعشاوش ما نفطروش. خلطوها، تحوسوا خلطوها، نجبدو لها ندوخ نديرو l'inventaire. ما كانش العيش، قول لي ما تخلطوش فيا، انا نمرض، انا déjà راني مريض اصلا. شوية عيش رايحين حتى الماكلة، تدخلوا رواحكم فينا باش ناكلوه. ها نخلط هذاك انا، تحبوا هكذا؟ ها لهنا، ها روحي لهنا، دوك 17 سنة وانت تعاود. ها ما كانش العيش، ما تعشاوش، ما كانش الماكلة، دوك نخرج هاكل، راني مريض انا. اخاه ولا واحد ما يدير لي قصة. وراك دير في بلاصتي. هاي نوض نوض نوض. اصبر اصبر. قلت لك مش تقول لي فراشي. يعني راقد. قلت لك ولا ما قلتلكش؟ نسيت. كي نهضر معاك تجاوبني. لا تجاوبني، لا تجاوبني. ارواح ارواح لهنا، ارواح يا اخي، نحكمك نحكمك. ارواح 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 ارواح، انا نقول ارواح ارواح. نفهمك، اصبر اصبر اصبر. والله ننقطعك يا اليوم، ماني داخل غير ذبحتك بلاك. واش سيري ما تومن، امشي نجيب مرمزك، امشي فوق. تاكل لي راسي اليوم، قاعد لك هنا انايا. اخاه. يحشم سيدي، كاع رانا صايمين كاع وغالبنا رمضان، احشم. راك صايم، استغفر مولاك. واش حوست؟ ها؟ احشم سيدي، ضرب في الطفل حقك. لا نضرب في الطفل بنيكل، نضرب ونزيد نضربك انت. وامشي امشي هي، امشي فوق هذا، امشي. هاني قاعد لك، ها وجهي، والله ننقطعك، والله نكسلك. يا كاع حوسنا مرتنا، ما حوسنا مرتي. عاوزاتو مرتي، عاوزاتو عاوزاتو عاوزاتو. هيا على هاد الدار، كل ما يغيب بابا يردها marché كوري. يا يما يا يما على خويا سفيان، يا يما يا خاي. واش راكي ديري؟ واش تخلي الناس نقعدوا tranquilles concentrés و bien، واحد ينوض يتمتع. واش راكي ديري هنا؟ واش تمتع؟ يمتع مخك ان شاء الله. وهادي دار رديتها كوري. هادي دار دارنا، روحي لدارك، لدار راجلك، مديناك c'est bon، هنينا منك. وقيلا عم بالك ساكن وحدك فيها، معليش نسال فيها انا تاني. سالي فيها، mais عندك دارك، روحي عند راجلك. دار بابا انا دخلك. دار بابا؟ ايه. شنو هذا؟ شوفي خوك العزيز، شتي salle de bain، روحي شوفي salle de bain ولا cuisine كيفاش راهم ردهم marché يا بنات. خلي داري، جيت لهنا لقيتها مخلطه اكثر من هكا. شنو هذا سفيان؟ وشنو هذا؟ واش جيتي تعاونيها؟ روحي لداركم يا اخي، عندك دارك، روحي عند راجلك. déjà راني نهضر معاها، مانيش نهضر معاك، خطيني. انا راني نهضر معاكم بين جوج، روحوا لديوركم يا ربي، هنيني منهم. علاش تعيط؟ كيف رانا نعيط؟ خلوني نقعد tranquille. كيما انت وليد الحاج الاخضر، انا بنات الحاج الاخضر. انا وليد الحاج الاخضر، طيروا عليا. اي اي يا ربي، اي اي ديرتي، اي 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 عذبني. قلت لك ما ديرنيش نوض على خاطر انت توليني رقد. الو. باقيني ما تني. الو الاخر انا نقجم برك ندير لك القجو. الاخر laisse-moi passer برك لهنا ياك. Y a quelqu'un. الو ارجوك انا وحصلت جيت نخلع وخلعني. ارجوك انا. ما ديرنيش موتى. ارجو برك. تحبيني ديريني مشاكل؟ تحبوا ديريني مشاكل؟ انا قلت لك خليني نرقد، après انت ما تخلينيش. الا قدرت ندير لك العفاسي كيفاه ندير لك الخطة نتاعي. عمك السعيد طلعني كرتون. الا قدوك باش ترفدني كي دوبليسيس هذاك ما تقلبو ما تياكا. هيا برك هيا برك هيا respire respire مازال ما تنيا. ارجوكان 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 ما راكش تاكل وتقيل ولو كان تقول لي قدرني زدت تاكل لي حق جماعة لي ما نغير طرحك ما نوضنيش منها. ايا ابي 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 الحوكان عزوز مرتو يا عزوز مرتي والله عزوز. دوك ندير لك واش حب يقول لك ديريني مشاكل ديريني نواد. eh ben دوك تشوفني نحلك صباط منا ندير لك خطه جهنم. هاي هاي صبرت شوف. ها هاي بابا نوبه واش درنا لك الخوه؟ درنا رقد. اصبر برك. هيا ربي العزيز. ها يبان دوك ندير لك خطه تاع فريدي هوك. انا عندي ما شفت المسلسلات نتاعو غير قلت لك بالراب. ديريني الراب كي يكون راقد ديرني نوض ندير لك مشاكل. هيا ها بابا بابا سعيد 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 شنو ندير؟ وراني هنايا. اش بيك اش بيك؟ سعيد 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 شفت واحد خرجني من الحي طلعت عند بابا حبط. ما خرجني حتى واحد ما خرجني حتى واحد. حنا راقدين دير لنا خلا رقدنا حم باباك رقدنا. كنت هنا من بعد رحت عند بابا. انت رحت عند باباك انت هنا تروح عند باباك انت طيرنينا درتني cauchemar. cauchemar انا mais كيما حنا نقولوا ضربوا حمار الليل ومعنى انت قاسك في النهار. انت النهار اللي très dangereux اي خاطش ما على بالوش est-ce que هو حمار تاع النهار ولا تاع الليل. كي تلف له تلفها الناس. ساعة شي ساعة هذا مازال ما ارقد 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 ارقد. راسي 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 سعيد ارقد ما كان والو. انا نقول لك اش بيك عندك الخلوع. après نجيب لك حبه تاع تيملاني ندير لك سبعاني نسبعك سبعة rapide وسبعة بال ralenti باش نحل لك هذيك المشاكل اللي عندك لداخل. انا غنجيب لك chien تاع الشب نسفني ندير لك في النار يعينوك. لا انا دير هكا. شكون يعينك انت؟ انت اللي يقول لك واحد خموس عليك يصوم 3 ايام شهادة الزور يعينوك. والله انا قلت لك بالخلع ديرني هكا تجي ديرني نوض ندير لك مشاكل. ندير لك القجوم بارك. ارقد ارقد. نسرين نسرين نسنس نسرين نس ها واش تحق اخويا؟ انت واش تحق؟ واش كديري هنا؟ واش راني ندير هنا؟ راني في دار بابا. شفت الدار كيفاش رديتها لهيك؟ شفت الكوزينة كيفاش قلبتها؟ يا شنو ما تعيطيش. حبيتني نطيب لك تم. يا شتني نهضر معاك انا تحيرت عليك. واش كي تشوفيني عاقل دقيقة وراكي عند باباك. ايوا سيدي كيفاه ما نفطروش الدراري يصومون. يا خا نفطرو كيفاش ما نفطروش؟ درت لك واحد ال surprise. قولي والله. اسمعي دقيقة ليمونيا. انا ما نديها معايا، انا ما نفطرش هنايا. نديها معاك. صحيح صحيح. يو على بالي باللي عاقل، على بالي ما انا عاقل شوية. ساعة ساعة هكذا كيتقلق الواحد الله غالب. هذه هي pour le bon et pour le bon. بسم الله بسم الله بسم الله. هاي شنو؟ العيش. تعرف العيش؟ هذه وشنو؟ وشنو هذه؟ الشحمه اللي سخفت عليها. هاي ليك. هذه هي la surprise. هاي la surprise، وصحة فطورك وصحة عيدك، وربي يسهل نتلاقاو ورا العيد. عيش كوليسترول. وديما ديما les problèmes، كل يوم تسمع الكلام اما بين.